واخيرا ال climatiseur Condor 12 وال Hisense 12 وال Midea 24 وال mobile Condor 12. اطلعوا معنا جماعه، نعطيوكم واش راهو disponible. هذا وين هبطنا السلعه. ال climatiseur 12 اليوم نهار كامل ما عندنا والو. كيما على بالكم كامل راهو زايد مليون ومليون و500 على السعر تاع المصنع. المهم باختصار واش عندنا واش جبنا اليوم: ال Hisense زوج حبات، deux pièces، السعر تاعو 8 ملايين و500، tropical inverter. ال Condor ال ténor هذا ال R2، ال R32، ال inverter tropical اللي résiste فوق ال 55 درجة في 5 سنين garantie. عندنا في ال 12 وعندنا في ال 18. بالنسبة لل 12 السعر تاعو بعناه اخر مرة احنا 7 ملايين و300. اللي يتبع فينا في les pages او يعرف ال prix 7 و300. جماعة صدقوني، العام اللي البارح ولو البارح احنا ما كانش عندنا في المحل، خلصناه تباع ب9 ملايين وب9 ملايين و209 و300. حنا ال prix ات هذا نتاع الاخر ما نبيعوش بيهم، رانا نبيعو فيه ب8 ملايين و300 الف، 8 ملايين و300. بالنسبة لل 12 8 و300. بالنسبة لل 18 كاينين ربع حبات ب11 مليون و600، 11 و600. التوصيل راهو ماهوش متوفر للعاصمة خويا، اسمح لي. هذا ان شاء الله غدوة ورا الصلاة راهم متوفرين. ما نحكموا les commandes تاع الناس، ما نحكموا في التليفون، ما نستناو حتى واحد، باش هكا يكون العدل بيناتنا. اللي يحب يجي يشري غدوه ورا صلاة الجمعة نفتحوا الحانوت، اللي يحب يجي مرحبا به. 8 ملايين و300، 8 ملايين و500 ال Hisense زوج حبات و11 مليون و600. وال mobile 12 mille راهو ب6 ملايين و500. هذا راهو يبرد جماعه، هذا راهو climatiseur ماشي تاع الهواء، يبرد من 16 متر مربع حتى ل 45 mètre cube. وعندنا في ال 24 ال Midea ال 24 السعر تاعو 15 مليون و800، 15 و800. 18 و 12، 18 les marques كامل راهو متوفر تمام لهنا. c'est juste جديد هذا تاع الكوندور راهو لهنا، الكمية راهي محدودة جدا. هذه اللي بعثوا لنا جماعه، même pas كاينه 15 pièces في ال 12، 2 pièces في ال 12 Hisense، وعندنا 5 pièces في ال 18. رانا ما نبيعوش تسمى في التليفون ولا نحكموا les commandes. déjà رانا week-end، يعني مباشرة مع نخلصوا ال live هذا الغدوه ان شاء الله ورا الصلاه. السلام عليكم.